ها يمه، قولي بعد بيتي. ها يمه، ها يا حافظ يمه، ها يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، جيب ضيفك يا حافظ رايد تعزمه، تشريب ودجاج طبخيتك تسمى، جبت ضيفك يا حافظ رايد تعزمه، تشريب ودجاج طبخيتك دسمة، ضيفك مقلب سوينا ومحتاج الرشوة حجينا، ضيفك مقلب سوينا ومحتاج الرشوة حجينا، وخلي الحراس تشيله، وخلي الحراس تشيله، قل الشاقة قل الشاقة قل الشاقة يا بعد امه، قل الشاقة يا بعد امه، المقلب هذا يا بعد امه، مقلب مقلب اخوتي كلهم اخوتي، امون عليهم امون عليهم. هاي اللي معنا يمه، هاي الخوة. ها يا حافظ يمه، ها يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، من مال الحرام الرشوة جابها، وعلى ميز الطعام الهبة خلاها، من مال الحرام الرشوة جابها، وعلى ميز الطعام الهبة خلاها، ومن طقت فر الهبة ضيف صارت له مصيبة، ومن طقت فر الهبة ضيف صارت له مصيبة، الكينا انحط بريبة، الكينا انحط بريبة، قل الشاقة قل الشاقة قل الشاقة يا بعد امه، مقلب هذا يا بعد امه. يمه جا جاي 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 جاي. يمه بعد امك. يمه ها يمه، يمه حافظ، ها يا حافظ. رمضان كريم عليكم اعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حلقتنا من برنامج مقلب وليمة، اليوم تعب تعب حقيقة تعب، والدنيا حارة، واليوم ضيف حلقتنا لهذا اليوم لو تدرون من هي، يا ابويا اماني علاء، اماني علاء، اماني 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 شورط شوية انا، اماني اماني علاء اليوم ضيف حلقتنا. اماني تعالي يا اماني. يمه يمه بعد امك. يمه ها يمه، يمه حافظ، ها يا حافظ، ها يمه، ها يا حافظ، قولي بعد بيتي. ها يا حافظ، ها يمه، هلا بيك بعد امك، هلا. احب ضيفي يمه، انا احبه بس اشاقه وياي يمه. هلا بضيفي، هلا. مقلب مقلب اخوتي كلهم اخوتي، امون عليهم امون عليهم. هاي اللي معنا يمه، هاي الخوة. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ اهلا، شلونك استاذ؟ شلون صحتك؟ شلون عافيتك؟ ست اماني، مرحبا مدام، شلونك عيني؟ شلون صحتك؟ تفضلي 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 استريحي. تفضلي استريحي. انا تفضلي جوا جوا، لا امكن. لا لا استريحي. لا انا وين قاعد؟ فوق السطح اذا قعدتين. يا الله يلا انتم الخير والبركة. الله بالخير قلبي، شلونكم عيني؟ شلون احوالكم؟ زين ان شاء الله. والله ماشي الحمد لله، خير وبركة. يعني ركضه والله نمشي من اللي هو اليوم. ما يكبر استاذ. لا، لا أنا لا ما- كاشان ما يكبر. انا كاشان احسنتي. بس اليوم تعرف يعني هذا الموعد ضروري انا بالنسبة لي، ويعني اماني اليوم ملتزمة جدا بالموعد، والرجل بعد منتظرينا احنا تعرف الغايب. اماني اماني اماني، لا ممثلة مسرح، ممثلة مسرح، ولو انا وياك اماني يمكن مرتين ملتقين مو؟ هواية استاذ اي اي مرتين يعني بالمسرح شفتك. شكرا حبيبي، شكرا لك. بس انا يعني كم مرة هيك، والبارحه المدام ذكرتك سبحان اهم شيء شايفني. اي مرة مرتين من شوية هناك. البارحة ثبرتنا بيش طبعا زوجة كلش احب اشوف عيني. الطبيعة. فد جبنا عصاير. وفد ربع ساعة مرنا بعدين. اشوفك بالتلفزيون اقول بس اريد اشوفها، واصريت على استاذ حافظ والحمد لله. والحمد لله انه انا قلت لهم اليوم عندنا موعد، انا اطلبهم فلوس. كلبه قالت له شوفه وروح حتى انا اطلبهم فلوس، واليوم احنا تعرفين عندنا موعد، فقلت لهم ان شاء الله نلتقي اليوم. على طاري الفلوس جبناها. جبتوها؟ بالطبيعة. فدوه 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 انطيني فلوسي، الفلوس انا اموت على الفلوس. وانا اللي عندي. هلا وعمو، هلا وحبيبي، هلا وهلا وقلبي، هلا. يلا يلا انت قوي بالسيلفي. اي يا الله شكرا. هلا وهلا، ولا حسينا بالطريقة. لا ابد. هذني 4 دفاتر، ذني 4 ذني بعد شدت 4. هذه مال المناقصه لو مال المناقصه اللي كملتها، والخير عليك. الله يسلمك. طبعا انا شكرك هواية. انا تأمرني. اقول لك هو الربح يجي رزق، هذا يجي ان شاء الله. الكل تشتري. وان شاء الله ان شاء الله يوفقنا الله، يوفقنا ان شاء الله. مناقصه صار السياسي؟ لا ما له علاقة، بس هو الله انا ذولا اتفائل من اشوفهم هذا رزق هم جاك. هاي ورقة، وهاي ورقة دفعت بلاء. كريم وكرار. لا شغل اقول اجيب لك عصير استاذ تعطيني ورقة؟ انا من يجيني رزق. لا انت شغلك راح يصير يمنا ان شاء الله. ان شاء الله الله كريم. ان شاء الله. هنا ابو كرار هذا حبيبي هذا المشروع. بس هالمرة لا تجرب ظهرك علينا مثل كل مرة، نريدك تخلصه بسرعة. بسيطة هذا كلها سهلة، هذا كلها سهلة. اي وان شاء الله حتى تخلص لنا بسرعة. مال بيروت لو مال شو اسمه؟ لو مال تركي. لا مال بيروت. مال بيروت؟ اي لان انا اتصلت بهم صراحة. اي اتصلت بهم، ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. ويعني انا بس اريد اخلص الاعلان مال الست. والله ست انا حاضر ذا الترتيبات شيء هاي. يا اتصل بي شو ما انا مخليه عصام. ابو الشركة. اي مرخصتك عيني ابو الشركة جاني. يلا عيني مرخصتكم عيني. استاذ شنو الاعلان؟ والله لا احنا مو جماعة الاعلان، احنا هذا شغل خاص بيننا وبين استاذ حافظ. تجارة. سمو حضرتكم اهل الاعلان اللي اتصل بي استاذ حافظ؟ لا غيركم؟ لا احنا شغل خاص واحد. اذا تحبين تتعاونين ويانا الصراحة احنا حبينا من البارحة نشوفك على مود تتعاونين ويانا. الله يسلمك حبيبتي، ما عندي مشكلة. بس اماني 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 قبل وافقت، وهذه وجاي على مود الاعلام خطيه، يعني متهيأ للموضوع. اماني وقعت بالخطة، اماني طلعي ترى طلع روحي جمونه. يلا عين اماني، روح الاماني روح. هاي تاخذي لك مثل ذني واكثر سيارة. ستعندك سيارة؟ شنو عندي سيارة صدق؟ نعم طابقه برا. شنو السيارة؟ شوف نغير لك اياها، خاف تصقعني عين. لا نجيب لك غير السيارة ذا تردي، يعني ست الفرج محصله من بس انا الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر محصله من هذا امور، هاي امور ثانوية ما عادي ما بيها شيء. جابت الخير خيرين. اي ما عندي مشكلة. دفتر بالفن مالك؟ والله ليش حالي احصل دفتر، احصل اكثر. هسه حافظ بدون ما شد حيله شال 4 دفاتر. اي شنو قابل هو احسن منك؟ توقيع حرامي قابل احسن منك هو؟ خلاه واحد احسن من واحد، ماكو واحد احسن من واحد. ما ان شاء الله. يا الله خطيه هسه وصل خطيه ابو الشركة وطبق سيارته هسه ان شاء الله دقائق ويصل ان شاء الله. شنو انا عبالي هم اهل الاعلان، اقول شنو الاعلان؟ لا ما لهم علاقة بالاعلان. شنو شبيها؟ لا مو قلت لك انا ما عرفتك عليهم، يعني هو رجل اعمال وزوجته. شلون؟ شو تفيك هي هاي؟ شنو هذا الحكي؟ شايفه نفسها يعني شوي. ما ادري ايش بيها. ما مرتين طلعت على المسرح انه اعتبرت نفسها فنانة. لا يعني ترى هذا الحكي انا ما قبله. لا شو احنا نريد نفيدها هسه احنا. لا مال انا زميلتي او فنانة ما اسمح لاي واحد يتجاوز. احنا ما متجاوزين، احنا صح اصدقاء ونشتغل بمشروع. ما متجاوزين عليه، احنا ما متجاوزين عليه. اذا لا مو زوجتك هسه تقول تفيد. لا ما هاي المفردة عيب. انا داري افيدك، انا داري. هاي عيب هذا الحكي، عيب هذا الحكي، ترى هذا الحكي كلش عيب. انا ما والله شكو. هي ترى تفيدك. انا اريد افيدك. هو شنو الموضوع امان؟ لا مش تدريني تحكين صدق ولا تشاقين؟ لا صدق تشتغلين ويانا عادي ما فيها شيء. لا ما تحكين احكي عدل. لا ما احكي عدل، انا محترمتك دا احكي عدل. انت تحترمينها غصبا ما عليك. ليش غصبا ما عليك؟ رجل ما تعرفينه انت. وشو كان من تكون؟ منو انت يمه؟ بلا زحمة بلا زحمة بلا زحمة. انت منو؟ انت طلعت باعلان اعلانيا؟ اطلع اعلان اعلانين، اطلع كومبارس، انا دا اشتغل بشرف مو مثلك. شنو شغلنا احنا؟ مو شرف. شنو صار ساعة كلها شدتين؟ بلا زحمة بلا زحمة بلا زحمة. لحظة ما نجي بلا زحمة بلا زحمة. احنا شركة معروفة. بلا زحمة بلا زحمة. انت مو صوتك باي. احنا صوتنا نريد نفيدك. لا تضربيها. شنو احنا قاعدين بمطعم اماني اماني اماني. يلا عيني يلا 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 عيني يلا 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 اماني ما يصير انت وياي اماني. امشي اطلع من هنا يلا. احترمي نفسك. مطعم اماني. على زوجي. احترمي نفسك. يلا مصدق زوجك يلا. ما تستحي. يلا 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 نلعب على العالم. يلا تفضل تفضل تفضل. ما اسمع لك تتجاوز على الفنانة. فهمت لو لا؟ وجوههم مال فقر تتباكى يحجون لي بالشدات. صوتك تحكي استاذ صوتك كذب. تعلين صوتك ما قاعد هنا. ما يصير هيك ما يصير هيك تتجاوزين. ما يصير. ما سمعتهم شلون يحجون. شو شبه ما يخالف. هسه قال لك فهمي قل له شنو الشغل. هسه دا احكي طبيعي. يابا شنو الشغل افتهمي. شلون يفيك بيها. يابا الرجال دا يتصل بينا. دا يتصل بينا بس دقيقة دقيقة دا يتصل بينا. زين خل اروح اجيبه واجي. شوي اهدئي منا العالم خزيتينا. صوتي انا اشتغلت وياك اعلان صوتي والله صوتي انا. وعلى ميز الطعام الهبة خلاها ومن طقت فر الهبة ضيف صارت له مصيبة. ومن طقت فر الهبة ضيف صارت له مصيبة. الكينا انحط بريبه الكينا انحط بريبه. قل الشاقة قل الشاقة قل الشاقة يا بعد امه. مقلب هذا يا بعد امه. يما جربي جاي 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 جاي. الو شنو كمان؟ حبيبتي ايش بيك ضايجه وايدك على الخد؟ ايه شلون ما اضوج؟ كل صديقاتي عندهم منظفات الفتون من معمل الحوراء، بس اني. سهلة سهلة وروح وسهلة، راح اجيب لك زاهي الفتون وديتول الفتون وعطر الفتون. ولا تنسى عباية الفتون وقاصر الفتون وجل الفتون. بعديت الفتون بس لا تنهوصين. هاي انواع الفتون لا تنعوص بعد اليوم. اشكرك حبيبي، هو هذا الانتاج الصحيح للعائلة العراقية. بعديد الفتون. قل الشاقة يا بعد امه. مقلب هذا يا بعد امه. يما جربي جاي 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 جاي. طبعا اماني وقعت بالموضوع ما دام بسطتهم يعني اماني خلاص. نروح لها؟ روحوا لها روحوا يلا روح اخذها روح لها. اي والله روح بعد بيتي روح روح عطها عطها صديقي عطها. ارتاح قلبي. شكله جاي يمي. روح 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 امشي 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 روح. طبعا اعزائي المشاهدين يعني اماني اول ما خابرتها يعني ما مصدقه. اي والله انا اشتغل اعلان هم قاعدة ما عندي، بس من جتي حركت ويا العالم لعد بالغرفة شلون؟ ما اقدر افتحها. ليش شنو المشكلة؟ لا لا مو رخصتك عندنا اجراءات بيها بلا زحمة. قلت لك ليش تجي؟ ما لك من هاي الجنطه؟ ما من هاي الجنطه جاوبيني. والكينان مالت من؟ مال استاذ حافظ. يا حافظ. حافظ العيبي. انا ممثل يعني؟ ايه. وش عندها يمش جنطه؟ راح بس يسوي تليفون ويرجع. ليش اكو مشكلة؟ هاك شوف لي هاي. بس لحظة انت من حضرتك؟ احنا حرس فندقي. مزورة مزورة. هذه الفلوس مزورة. وش عندها يمك؟ شنو؟ تحشش عليها انت غير جيبك؟ حشش شنو؟ غير جيبك استاذ حافظ موجود. انت فنانة ومحترمه. اي مو انت ما ادري شلون تحكي يا عيني يا استاذ الله يسلمك. هسه وين هو حافظ العيبي وين؟ هسه دا يجي هسه بس يسوي تليفون. روح شوف لي اياه عم نداع الكل. ست هذه الفلوس مزوره. شنو المشكلة؟ المشكلة انه عندك على الطاولة مالتك. اي. شنو الموضوع؟ انت شنو يعني مثلا جايك ابلاغ هنا لو شنو؟ طبعا شلون لا يعني اجي اتبلى عليك؟ لا العفو، مو تبلى عليك، بس ما اعرف شنو الموضوع. الموضوع انه هاي فلوس مزوره عندك على الطاولة مالتك. بشرني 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 شلونها اماني، بشرني بشرني شلونها اماني. دزوني علي. دزوك علي؟ منو دزك اماني؟ دزتك اماني. اماني قلها ما لقيت حافظ. ما شفت حافظ يعني؟ ما شفت. انت ما شفته؟ اقول لك شفت حافظ؟ لا. وانت؟ انا ما شفت حافظ. انا ما شفته. روح لا قلت لك. طيب اماني وما انا للموت ما ترضاش عيني. الو الو، الو. ماكو مدى يجاوب؟ ما تفضلوا وياي. لا ديفتح. تفضلوا وين وياي. تفضل وياك؟ وين تفضل وياك؟ وين تفضل وياك؟ على اساس رجاء احنا قاعدين بمكان محترم وما قد اي صوت يطلع. عندك تصريح، عندك فد شيء مخول بشيء انت تشوفني؟ شوفني شوفني بكل شيء. شوفنا ايش مدري مالت عصابة طابين، ايش مدري. طبعا طبعا. شكول عصابة نجي هيك مكان محترم. لا عاد الارهابي شكول ارهابي من يفجر نفسه؟ هم الله اكبر وطلها. لا لا شكول ارهابي، ذاك الارهابي يختلف بشكله لانه قدر من ساسه راسه. اها اي والله. تفضل. هو القدر شلون تبين؟ تفضلي ست. زحمة عليك، انت فنانة ومحترمه وهذا مكان عام مطعم. نروح غرفة السيد المدير. انا شو العلاقة تاخذ؟ غرفة المدير هناك. لا تعلي صوتك، لا تعلي صوتك. تفضل عزيزتي. لا تعلي صوتك. يعني بكل ادب وكل احترام دا احكي وياك. بدون زحمة. تفضلي ست. راويني تخوير، راويني تصريح، راويني دنيا امه. حكي احنا ما نشوف شيء. شو ما تشوف شيء؟ لا والله ايش مدري اني ما انت مدفوع عليه دخلت تخطفني، ايش مدري؟ غرفة المدير وين غرفة المدير؟ تفضلي وياي. تفضلي. وجنطتك هم شيليها بيدك هذه. مو جنطتي. جنطتي لحد الان هي جنطتي. صارت المصيبة أول طاقة تفر الهيبة، ضيف صارت المصيبة الكينا انحط بريبة، الكينا انحط بريبة، قل الشاقة قل الشاقة قل الشاقة يا بعد أمك. مقلب هذا يا بعد أمك. يما جربي جاي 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 جاي. معمل الحوراء لصناعة المنظفات والمعقمات، مواد تنظيف وتعقيم بمواصفات حديثة، خطوط إنتاجية حديثة لإنتاج أفضل وجودة عالية. منتجاتنا حديثة وبمقاييس عالمية، نحن نقدم الأفضل والأحدث. معمل الحوراء لصناعة المنظفات والمعقمات، العراق، بغداد. قل الشاقة يا بعد أمك، مقلب هذا يا بعد أمك. يما جربي جاي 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 جاي. يما حافظ يما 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 بعد أمك يما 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 حافظ يا حافظ يما يا حافظ. قولي بعد بيتي يا حافظ يما. هلا بيك بعد امك. هلا. احب ضيفي يما، انا احبه بس اشقى وياي. هلا بضيفي. هلا. مغلى مغلى اخوتي كلهم اخوتي، امون عليهم يما، امون عليهم. هاي اللي ويانا يما، هاي الخوه. الو الو اماني، شلونك؟ الو استاذ، وين انت؟ اقول لك وين انت؟ شو رحت انا للمطعم انا وهذا الولد ابو الشركة ما لقيتك، وين صرتي؟ ها. اني هيك ما اعرف شنو، بس مثل غرفة مشوني قالوا مال مدير مدري شنو. شنو؟ الفلوس وينها؟ الفلوس يمه هياتها. وانتوا وين؟ انتوا وين؟ ما ادري جاي اقول لك اخذوني وما ادري. اماني خلي ولا ذني، شوفي ترى انا يعني هاي الامور مو علي، باعي 4 دفاتر اطلعهن من عين اشترى. انت وين رحتي؟ استاذ على كيفك باوع. ايه؟ اجوا اثنين قالوا ما ادري شنو هالجنطه الك. لا مال باع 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 باع، اني ترى بايع ثلج وما بارد، فهمتي؟ عيني الفلوس اريدهن 4 دفاتر باعي، انا حتى بيتكم اندله، فكافي مجاملات وعندنا شغل، وهذا الرجال ابو الاعلام موجود، عيب عليك، عيب، يعني هاي ثاني لقاء انا وياك تاخذين من عندي تبوقين من عندي 4 دفاتر اماني؟ ها؟ منك. اي وين الفلوس وينها؟ 4 دفاتر اريدهن من عندك، وين انت؟ استاذ وين انت وين؟ خير وتدلل، تعال هنا وخذهن. يا انت وين؟ انت وين؟ انهزمتي بيهن؟ قلبتي بيهن؟ قلبتي بسيط امان، انا رايح لك للبيت، رايح لك الشقة مالتكم. انت وين؟ وين؟ انت وين؟ على كيفك؟ حبيبتي بس قولي هاي الفلوس مال حافظ، شو تريد انا انطيك؟ شو تريدين؟ هاي الفلوس قولي مال حافظ الفلوس، هاي الفلوس مال حافظ يا عمري انت فدوى عينك ماشي. عوفي عوفي الموبايل، لا تخابرين احد، لا تخابرين احد، لا تخابرين، عوفي الموبايل، الموبايل هاي الفلوس قول مال حافظ، شو تريدين انا انطيك؟ قول مال حافظ شنو؟ حبيبتي بس انطيك؟ لحظة لحظة خليني يمك الفلوس، قول مال حافظ بس الفلوس يلا قولي لهم هاي الفلوس. لحظة لحظة قولي لهم مال اسمه مال حافظ. انت معليش مال ثمن. نعم. انت بس قولي الفلوس مال حافظ، عندنا عندنا حافظ، حافظ نروح بيها وين نروح؟ حافظ اذا انسجن يطلع بيتي والشركات والاموال وين تروح؟ حافظ اذا انسجن يطلع، احنا اذا انسجن احنا ما نطلع، احنا نروح بيها. انت مالك غلط، قول اذا اجوا قول مال حافظ. بس قولي هاي الفلوس مال حافظ فدوى عينك. لا تذبين الفلوس، شيلين، اقول لك شيلين. شنو يا عمر شنو شيلين؟ شيلين الفلوس بيدك، الزمين، لا تذبين الفلوس. الله يخليك. الزمين بيدك. عطي لا تصيحين. لا تصيحين اقول لك، ما عليه، لا تصيحين. قول هاي الفلوس مال حافظ. لا مو مال حافظ طقيتي. ترى من نفسك شو لازم اخذ سمعتي ولا لا؟ عيب عليك غلطين. سمعتي؟ الزمي. الزمين بيدك قولوا مال حافظ، الزمين بيدك قولوا مال حافظ، لا مال حافظ وملاتك، لا انتم ملاتكم، لا ملاتكم، لا ملاتكم، لا مد ايدك، لا ملاتك، هذا الملات، لزمين، لزمين بيدك اقول لك، اقول لك لزمين بيدك، احترم نفسك، لزمين بيدك، تعالي هنا، تعالي اقعدي، تعالي اقعدي، تعالي اقعدي، تعالي، مو ادميه. نعم مو ادميه، تقولين ذا الفلوس مال حافظ وملاتك، غصبا ما عليك تقولين، سمعتي ولا لا؟ ملاتك. لا مو ملاتي، لا لا مو ملاتي، تعالي هنا، تعالي هنا لا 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 تعالي هنا، نفسك، قولها مال حافظ، على كيف، على كيف، صبري، ذب علينا فلوس مزوره، فلوس مزوره وليش ها؟ قومي يلا ماني يلا الجنطه، امشي اسكت اسكت، امشي امشي اماني، امشي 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 لك، هذا مقلب، مقلب وليمة، مقلب وليمة. لا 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 يا قلبي لا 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 يا عيني. يلا عيني يلا. يلا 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 ابو الاعلانات جاي، ابو الاعلانات، ابو الاعلانات جاي يقول راح نصور اعلان. ابو الاعلانات يلا يسال عليك. ابو الاعلانات اصلا حتى اعلان ماكو. تدرين حتى اعلان ماكو. يلا عدل شعرها، عدل شعرك. يلا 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 عدل شعرك والهذا. ايش بيك هذا مقلب؟ حتى اعلان ماكو. يما بجد يما، يما بجد يما. طبعا اعزائي المشاهدين احنا والله همنا هو سعادتكم ومحبتكم، ان احنا نقدم لكم كل ما يسركم ويسر عوائلكم، ورمضان خيرات ومحبه ومسرات عليكم وعلى عوائلكم وعلى عراقنا وعلى ناسنا، ويا رب تدوم السعادة في كل بيت عراقي. اماني اليوم بكت لانه يعني قالوا لها هاي الفلوس، يعني انت مصدقه؟ صدقتي؟ لا انا ضمت، انت تقول لها ثاني مرة تبوقيني. ليش قبل بايقتني انت؟ ما ادري انصدمت. شفتي البرنامج هسه انت شنو؟ احكي لنا احكي لنا. اسمه مقلب وليمة. يا وليمة استاذ. وانت وليمة صرتي. انا سويت نقوزي. اليوم احنا من قناة الرشيد، اكيد عندك حكاية تريدين تقولها الى الجمهور ومن خلال شهر رمضان المبارك. والله جسمي يرجف ما ادري. يرجف؟ ميزانية وبنصير رادلك. ايه. بس اقول رمضان كريم وان شاء الله امن وامان على بلدنا الحبيب، وان شاء الله يبعد عنا كل تزوير وكل مزور وكل حرامي وكل ابو شوي. زين يا ربي ان شاء الله ايد واحدة، والسنة الجاية تكون علينا افضل واحسن يا رب. احسنت الكلام. اذا اعزائي المشاهدين نتمنى الصحة والسلام على بيوت العراقيين، والله يبعد عنا كل اصحاب السوء، ويبقى مثل ما قالت اماني ان شاء الله لا مزورشيه ولا يدورون قمسيونات ولا اريد مالاتي ولا ذني كلهن، ويبقى ان شاء الله القانون هو اللي يسود بلدنا العزيز العراق. نقول نلتقيكم غدا ان شاء الله، وشكرا الى زميلتنا اماني. طبعا اعلان ماكو كذب، ماكو اعلان، ما عيني. نلتقيكم غدا ان شاء الله وحلقه جديدة من برنامجكم مقلب وليمة. مقلب وليمة. بعد امك. يما يما حافظ يما. يما يما بعد امك. يما يما. يما قولي بعد بيتي. يما يا حافظ يمه، يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، جيب ضيفك يا حافظ رايد تعزمه، تجريب ودجاج طبخيتك تسمى، جبت ضيفك يا حافظ رايد تعزمه، تشريب ودجاج طبخيتك دسمة، ضيفك مقلب سوينا ومحتاج الرشوة حجينا، ضيفك مقلب سوينا ومحتاج الرشوة حجينا، وخلي الحراس تشيله، وخلي الحراس تشيله، قل الشاقة قل الشاقة قل الشاقة يا بعد امه، المقلب هذا يا بعد امه. مقلب مقلب اخوتي كلهم اخوتي، امون عليهم امون عليهم. هاي اللي ميانا يمه، هاي القوة. يا حافظ يمه، يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، مقلب وليمة يا حافظ يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، صارت جريمة يا معدل يمه، من مال الحرام الرشوة جابها، وعلى ميز الطعام الهبة خلاها، من مال الحرام الرشوة جابها، وعلى ميز الطعام الهبة خلاها، ومن طقت فر الهبة صارت له مصيبة، ومن طقت فر الهبة.